السلام عليكم، أهلا بكم معايا. أنا أمل حسين. هعمل معاكم النهاردة الحواوشي بطريقة سهلة جدا، كمان طعمه هيعجبكم جدا أحسن من اللي بيتباع بره. طبعا الجو حر بقى وزهقنا من الطبيخ ومن الأكل، مش عايزين نطبخ، وهي أحسن حاجة في الجو ده هي النواشف. والسلطة بقى أنا عملت معايا سلطة طحينة والسلطة الخضراء وكمان مية السلطة. ما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس. عندي نص كيلو من اللحمة، واللحمة يفضل تكون ملبسة أو فيها نسبة كده من الدهون، أو تضيف انت الدهون بقى. عندي كمان نص كيلو من البصل قطعته بالشكل ده وهنفرمه. هضيف كمان حوالي 2 من الفلفل الحار وحوالي 4 كده من الفلفل البارد. تقدروا تستغنوا عن الفلفل الحار لو مش حابين طعمه. استخدمت هنا كمان 50 جرام من اللي الضاني أو الدهون بقى الحيوانية زي ما تحبوا. عندي هنا التوابل ملح وفلفل وكزبرة وكمون، وعندي كمان البابريكا معلقة صغيرة من كل نوع. هاجيب الكبة او اي مفرمة عندي وابدأ انزل في الاول كده. انا بنزل بالفلفل علشان افرمه شوية الاول، وبعد كده بفرم مع البصل. هفرمه كده فرمتين، يعني هضربه مرتين تلاتة كده، وبعد كده بقى بنزل بكمية البصل اللي انا محضراها. طبعا البصل انا قشرته وقطعته وغسلته كويس طبعا قبل ما اقطعه. هبدأ افرم بقى البصل، احاول انعمه شوية عشان ما يبانش. ضفت هنا كمان اللي هي الضاني، هي كانت في الفريزر وبتتفرم بقى بسهولة مع البصل. لما بتجمدوها بتتفرم معاكم بسهولة جدا. هضيف بقى اللحمة، نزلت باللحمة كده على البصل اللي فرمته والفلفل، وهنزل كمان بالتوابل. ضفت هنا بقى معلقة كبيرة من البقسماط، وهضيف كمان معلقة من النشا. البقسماط والنشا بيمنع ان البصل يكون فيه ميه كده او طري في الحواوشي من جوه عشان ما يطراش. بحط معلقه من النشا ومعلقه من البقسماط، والنشا والبقسماط بقى بيساعدوا ان رغيف الحواوشي يكون متماسك كده ما فيهوش ميه. انا بجيب هنا العيش البلدي، استخدمت العيش البلدي. هبدا اقطعه كده من الحرف، بشيل الحرف بتاعه كده وافتحه، ولازم العيش يكون بيتفتح كده بالشكل ده. هنبدأ بقى نحشي جواه اللحمة أو عجينة الحواوشي اللي حضرناها. ببدأ أحط كده كمية وبفردها بإيدي أو بوزعها بالشكل ده. بفردها كده ولو احتاج تاني بكمل. هنجيب بقى أي صينية أو صاج بدخله الفرن وبدهنه دهنة من الزيت. هدهنه كده بس بالفرشة دهنة من الزيت. وهجيب بقى الحواوشي اللي حضرناه وابدأ أرصه كده بالشكل ده. في الوقت ده كنت مولعه الفرن بيسخن على درجة حرارة 200. بيحب النار عالية. وهنحط الصاج في الرف اللي في النص. هو بياخد من 15 ل 20 دقيقة، مبياخدش وقت كتير. بدهن هنا بقى الحواوشي بالزيت كده من فوق ومن تحت، زيت او سمنة بقى زي ما تحبوا. انا بدهنه كده من الوش، وطبعا من تحت كنت دهنه الصاج. ممكن تدهنوه بقى من ناحيتين لو حابين ان هو يكون دسم شوية. ادهنوه من فوق ومن تحت. هدخله الفرن بقى يستوي. بولع الفرن من تحت بس، وبعد كده بولع من فوق بقى ياخد وش، او الوش بس ياخد لون كده. ممكن كمان تقلبوه ما تولعوش من فوق، وممكن تسووه كمان في الطاسه زي ما بوريكم كده، وتدهنوا زيت من فوق ومن تحت على نار هاديه بقى، وتحطوه على النار وتغطوه. هياخد حوالي 5 دقايق. تعالوا بقى لما الحواوشي يستوي نجهز السلطه. عندي هنا بقى بصل وفلفل حار وبارد وخيار وطماطم وشويه من البقدونس، ممكن تحطوا عودين من الكزبره. هاجيب بقى هنا نجهز اول حاجه كده ميه السلطه والتتبيله. عندي كوبايه من الميه بتلج، ميه وفيها مكعبات تلج. هضيف معلقتين كبار من الخل، وهعصر كمان ليمونتين. الخل والليمون بيدي طعم حلو قوي مع ميه السلطه. عصرت ليمونتين كده، وهنا بقى هبدا احط الملح. معلقه صغيره من الملح، ومعلقه من نص معلقه كمون، ومعلقه صغيره من الكزبره. هضيف كمان بقى البابريكا. انا هضيف حوالي معلقه صغيره كده مليانه من البابريكا، وهي بتدي لون حلو. وضفت حوالي نص معلقه صغيره من الفلفل، يعني ملح وفلفل وكزبره وكمون وبابريكا. هضيف هنا بقى واحده من الطماطم بشرتها كده وخدت البشر بتاعها، ودي بتدي لون حلو لميه السلطه كده. شايفين ميه السلطه بقى بالتلج ده طعمها حلو جدا. بنحط بقى فيها الخضار اللي بنقطعه بعد كده بيدي طعم حلو بقى. انا هسيبهم يتبلوا كده مع بعض، وهنبدا نقطع هنا البقدونس وهنزل بيه كده، وهقطع كمان البصل. هقطع الفلفل بقى والبصل وهنزل بيهم مع ميه السلطه. وطبعا بتقطعوا الخضار كله، ويفضل ان احنا نقطعه كبير شويه يعني مش صغير. قطعت البصله كده 4 وقطعتها بالشكل ده رفيع. هقطع بقى الخيار والطماطم
انا قلبت كده وسبت البصل كده والشطه والبقدونس يتبل كده مع ميه السلطه. هقطع الخيار بقى بالشكل ده، قطعت الواحده نصين وهبدا اقطعها كده. والطماطم ببدا اقسم الواحده نصين واشيل منها الجزء اللي فوق ده، وبقطعها بقى النص بقطعه جزئين كمان، يعني 4/4 الواحدة، وبقطعها بتكون كبيرة كده. هي طعمها بيبقى حلو، بتبقى زي السلطة بقى اللي بتتباع بره مع المشاوي أو السلطة بتاعة الحياتي. تعالوا ناخد بقى شوية من مية السلطة الجميلة دي ونقدمها كده. هنقدمها بقى في كوباية كده لوحدها. يفضل بقى بعد ما نحضر السلطة تحطها في التلاجة لمدة ساعة أو ساعتين كده قبل ما تقدموها. تعالوا بقى نقدم كمان طبق من السلطة. شايفين بقى شكلها حلو ازاي وجميلة جدا. عايزه اقول لكم الكاميرا كانت سخنت معايا، وتحس ان الاضاءه كده او الالوان مش مظبوطه، بس هي في الحقيقه احلى من كده. هنا بقى الحواوشي بعد ما استوى هبدا اقسم الواحد نصين كده. لو عايزينه ناشف اكتر من كده بقى تقدروا تنشفوه في الفرن شويه اكتر من كده. قطعته كده وقدمته بالشكل ده، وقدمنا بقى معاه السلطه ومية السلطه، وكنت عامله كمان سلطه طحينه. تعالوا نقدمها معاهم. شايفين بقى الوجبه كامله كده جميله ازاي. او الصيف بقى مش عايز غير الاكلات النواشف او الاكلات اللي زي كده. بتبقى خفيفة كده وحلوة، سهلة جدا كمان في التحضير عشان ما تقفوش كتير في المطبخ. اتمنى بقى تجربوا الطريقة وتكتبوا لي رأيكم تحت في كومنت. ما تنسوش لايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس.